تعالوا بقى نشوف الحالة دي مع بعض. 15 طفل عنده 15 سنة presents بويكنس وفيفر ونايت سويتس وريدش سكين وفريكوينت spontaneous nasal أو nose bleeds for the past week. في الاكزامينيشن لقينا multiple painless enlarged lymph nodes around the neck. دخلنا بقى ايه في منطقة ايه؟ حاجه في الليمفوما، في الليوكيمياز، في المجموعه دي، في مالتيبل ليمف نودز في النك، ومعاه جنرال سيمتومز بالمنظر ده، والبليتلتس متاثره غالبا كمان في نيزل بليدز، وفي النايت سويتس والفيفر، والسكين ممكن متاثر، وهيباتوسبلينوميجالي دي تقول لي ان في حاجه مع الليمف نودز ايه some form of blood malignancy. blood tests reveal elevated RBCs والوايت BCs count كانوا عاليين جدا. خدوا بالكم من الكلمة دي and، يعني مش بس الوايت BCs ده الار BCs كمان عالية. And both RBCs and white BCs show predominantly irregular outlines and increased nucleus plasma ratio. الفيتشر دي لوحدها اللي هي الار BCs والوايت BCs مبينة predominantly irregular outlines و increased nucleus للبلازما ريشيو، دي على طول تخليني افكر في تشخيص حاجه معينه، الا وهي الاكيوت مايلويد لوكيميا ايه تايب 6. في كل اللي هي بتتسال اللوكيمياز من كذا زاويه، فاحنا بنجيبها من ايه؟ من زواياها المختلفه. هنا الحاله دي الحقيقه اللي هي اكيوت مايلويد لوكيميا تايب 6 ليها اسم تاني يمكن يشرح لنا الحاله، اريثرو بلاستيك لوكيميا. يعني هي الليوكيميا من الوايت سيلز بس اريثرو بلاستيك with predominant erythroblast بتبقى ايه زايده جدا فيها، showing irregular ايه outlines and increased nuclear plasma ratio. دي الكاردينال ايه فيتشر بتاعت هذه الحاله، اللي هي لما نيجي نشوفها مره تانية كانت حاله لوكيميا في الشكل ليمف نودز وهيباتوسبلينوميجالي وفيفر ونايت سويتس والسكين ريدش، دي نتيجه ان الار بي سيز هي ايه زايده فيها الاريثروبلاست كمان. فلقينا الار بي سيز عاليه والوايت بي سيز دي مش لوكيميا عاديه، دي اريثرو بلاستيك لوكيميا، او اللي هي جايه فيها وايت بي سيز وار بي سيز كمان. والirregular اوتلاين ده ووجود زياده في النيوكليوس للبلازما ريشيو، الاثنين دول يمشوا مع اللي هي الاكيوت اريثروبلاستيك لوكيميا، اللي هي بتبقى شكلها عامل كده في الريجولاريتي. شايفين الحته دي الريجولار ازاي؟ الوول بتاعها شكله غريب، وهنا برضو في الريجولاريتي شكلها غريب تماما في الريجولاريتي في الوول. كل دي في السيل ممبرين تمشي مع الاريثروبلاستيك ايه لوكيميا، وشكلها مختلف وايه وكاركترستيك. هذا التيومر اللي هو اكيوت مايلويد لوكيميا تايب 6 او ام 6، يعني لما بتتحفظ بس بالتكرار الام 1 ام 2 مثل لحد ام 6. ام 6 اللي هي ايه؟ اكيوت ايه اريثروبلاستيك لوكيميا، اللي شفنا ايه الفيتشرز ايه المختلفه ليها ايه مع بعضينا. بالنسبه للليوكيميا في نقطتين مهمين جدا بحب اذكرهم هنا. النقطة الأولى اللي هي لو في ليوكيميا ومعاها الأور بوديز رودز دهيت، اللي هي زي شايفين أهي دي الأور رودز دهيت في الليوكيميا، وفي الجرانيولوسايتس موجودة بكثرة دي، والدي اي سي، وجود دي اي سي أو أور بوديز دهيت أو جرانيولوسايتس كتيرة، دي suggest إيه؟ the presence of الإجابة على هذا السؤال acute myeloid اللي هي برو مايلوسيتيك لوكيميا. وجود دي اي سي، وجود جرانيولوسايتس، وجود اور بوديز بالمنظر ده، دي برو مايلوسيتيك لوكيميا اللي هي ام 3، بتعتبر ام 3. لكن وجود ليوكيميا معاها ماركد وايت بيسيز و80% بلاست سيل يبقى ايه؟ اكيوت لوكيميا. طالما بلاست سيل تبقى مرحله اماتيور يبقى اكيوت لوكيميا زي دي. ولقينا معاها الالفا نفثايل استرياز بوزيتيف. خدوا بالكم من كل كلمه، الفا نفثايل استرياز. يوم ما يقول لك ده بوزيتيف تبقى على طول نفكر في احتمالات ايه؟ المونوبلاستيك والمونوسيتيك ليوكيميا اللي هي ام 4 وام 5. يبقى انا بس عشان نحفظهم مع بعض، لو لقينا الالفا نفثايل استرياز عالي يبقى دي ايه؟ مونوسيتيك او مونوبلاستيك ليوكيميا اللي هي الام 4 و5. لو لقينا
دي اي سي disseminated intravascular coagulation والاور بوديز دي تبقى برو مايلوسيتيك لوكيميا. لو لقينا الريجولار سيلز بالمنظر ده سيتوبلازم irregular اوتلاين وزياده في النيوكليار بلازما ريشيو واريثروبلاست، تبقى دي اساسا ايه؟ حاله ايه؟ اكيوت مايلود ليوكيميا، اللي هي ايه؟ تايب 5 الاريثروبلاستيك ايه؟ ليوكيميا. يبقى الريجولار اوت لاين والاريثروبلاست الكتير دي تبقى ايه؟ حاله اريثروبلاستيك ليوكيميا اللي هي M6. والحاله اللي لسه شايفينها وجود الاور بوديز دهيت في الجرانيولوسايتس ودي اي سي disseminated intravascular coagulation تمشي برومايلوسيتيك ليوكيميا اللي هي M3. ولو لقينا الخلايا دي بلاست سيل وفيها الفا نفثايل استرياس بوزيتيف، افكر في المونوبلاستيك والمونوسيتيك ليوكيميا اللي هي ايه؟ ال M4 و5. فدي راجعوها كويس الفيديو ده عشان ايه؟ تحفظوها كويس، ويا ريت تكتبوها وراها وتختبروا نفسكم فيها، لانها بتيجي في التوصيلات كتيره جدا جدا وممكن تجيب مجموعه اسئله كويسه ايه في الحلول. ونشوف السؤال اللي بعد كده باذن الله.